تفوتي لعندي تعي، والله غسلت زرابات لحتى منيحة والله، هذا اللي كان ناقص. طيب انا شو هي؟ مو ناقص غير هالشغل البشع ما دبقت فيك، يقولوا عنك خريج حبوس. شو ذنبي انا؟ شو ذنبي؟ ولا قبليلا ما تكون عاملها قصد مشان تفرجينا انك رجال وخريج حبوس. لا والله ما وشو هيك السعلة من الحبس كله رطوبة يعني 50 أبو ليرة ليلى. اجار مروح. شو القصة؟ إيه؟ تطلع من الصبح ما بتجي لاخر الليل سكر المحل، لك زبونات المحل اهم، مو هيك؟ لك والله والله جاي على بالي اطلع بروحك لك إيه وفوت بدالك على الحبس. مات طولي بالك، طولي بالك. ايه ايه دقيقة قد ما بدك، والله احمد اخذ اختي. شو هي هيك؟ شو هي؟ لك شو سمك ما سمك؟ دخي دخي. لك والله جاي على بالي افتحك عراوي من فوق لتحت ونزل الزرار كله عليك، لك موتتني ذبحتني. التلطيش له اصول، له ناسه، والله له ناسه. بدك تتعلم ولا لا؟ شقلك ظهرك هيك وفوت فيك هيك لجوا، شو ساوي بيك؟ بدي اتعلم. هو اجى العملي جاهز حالك، اجى العملي اهلين تقبريني. اهلين وسهلين، روح قوام جيب قازوز. شلون بدي اتعلم هيك؟ لك ما هي مو للتعليم هي تبعي، روح. مشتاق لك كثير والله، هيك محركة معي البحصات لحالنا. شلونك بالدبكه؟ كفو. قومي قومي، ما في حدا بالسوق. ايوه اجا وليد، اجا وليد عدي. لك دخيله الرايق انا، ايه قهوة فيروز من على بكره الصبح. تقبريني. امي. نعم. الله يخليكي خلينا ننزل على سوق الحمدية، والله بنتسلى شوي، ضايق خلقي كثير. شو شايفتيني فاضية اشغال انا؟ امي الله يخليكي الله يخليكي، بعدين ننزل عند ابو ليلى بنجيب شوية اغراض للشغل. انا ما عاد نام عندكم ها؟ هي الكنباية بتلوح الرقبة. ايه كنبايتك احسن قال يعني. شو كنتوا عم تحكوا؟ عم نحكي انا وامي انه بدنا ننزل لعند ابو ليلى نجيب شوية اغراض لازمتنا للشغل. لا مو لازمنا شيء، عواطف عنا وزيادة. يا سعاد شو عم تحكي انت؟ مو لازمنا؟ لك بلا لازمنا لازمنا. لا مو لازمنا، مو لازمنا. شو؟ شو؟ لازمنا ولا مو لازمنا؟ بلا لازمنا. لازمنا ابو ليلى. صحيح عمتي، لازم ننزل كثير، لازمنا، ما عنا ولا غرض. خلص البسوا لك جهزوا. يلا لكن انا طالعه. لا مع انه يا عمتي والله مو لازمنا.